بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أعزائي متدربي السنة الثانية électricité de maintenance industrielle et aussi les élèves du baccalauréat professionnel deuxième année génie électrique maintenance industrielle. Donc aujourd'hui on va aborder le module commande électronique du moteur. Donc on va entamer son module vu leur importance et aussi des exercices de ce module sont présents dans les examens de fin d'année. دونك غادي نحاولوا نشوفوا هذا الموديل هذا نظرا للاهميه ديالو. كذلك مجموعه من التمارين ديال من هذا الموديل كتكون لا في لي زيكزامان دو فان دو فورماسيون بالنسبه لي ستاجير ديال تيمي دوزيام اني ولا في الامتحان الوطني بالنسبه للتلاميذ ديال السنه الثانيه بكالوريا. دونك على بركه الله غادي نشوفوا ان رابيل على لي ديود le redressement, le thyristor, le redressement commandé. On chauffe les convertisseurs statiques, on chauffe les variateurs de vitesse. Bon, pour des raisons économiques, l'énergie électrique est fournie par des réseaux triphasés, c'est-à-dire tu connais trois tensions sinusoïdales déphasées entre elles de 2π sur 3. Bien sûr, à la fréquence, les 50 Hz. Du point de vue de l'utilisateur, l'énergie est souvent utilisée, bien sûr en continu ou là en alternative à des fréquences qui sont différentes de celles ديال الريزو. حتى البدايه ديال les années 70 تقريبا ديك la mise en forme ديال l'onde électrique donc DERT afin de l'adopter au besoin. Bon, donc elle a été obtenue au moyen des groupes tournants اللي كما كتعرفوا اللي هما les moteurs. Donc les performances des composants semi-conducteurs de l'électronique de puissance. Parmi les composants de l'électronique de puissance كيف ما déjà كتعرفوا كاين la diode, كاين thyristor, كاين triac, كاين transistor. Donc on ensuite permet de réaliser de telles conversions. On supprime ainsi les parties tournantes. بدينا نحيدوا les parties tournantes. ونقصنا la masse, نقصنا من l'encombrement et le coût ديال هاد الماتيريال. دونك غادي نبداو على بركة الله بالديود. دونك هذا هو لو سامبول ديالو كيف ما كتعرفوا هذا لو سامبول ديال الديود. دونك عندي هنايا الانود والطرف الاخر عندي فيه الكاثود. دونك هذا هو السامبول ديال الديود. عندنا في واحد ليكستريميتي لانود وعندنا هنايا فين كاين البلوكاج ليكستريميتي الاخرى كاين لو كاثود. بيان سور la tension au borne d'une diode, c'est une tension VAK, c'est-à-dire anode cathode. Convention, on a le sens direct, c'est-à-dire que le potentiel le point A supérieur au potentiel le point B, c'est-à-dire ça veut dire que VAK est supérieur à 0. Donc la diode elle est passante et on la considère comme un interrupteur fermé. Donc on a comme un interrupteur fermé. Le sens inverse, c'est-à-dire que le VAK inférieur, le VA inférieur à le VK, c'est-à-dire le VAK inférieur de 0. Là, la diode est bloquée. On la considère comme un interrupteur ouvert. بالنسبه للريدريسمون مونوفازي سامبل الترنانس. دونك هذا لو ريدريسور مونوفازي سامبل الترنانس يكون مكون من واحد لا ديود اون سيري مع واحد لا شارج. دونك لا طونسيون فيزواليزي في لوسيلوسكوب اللي كتعطيني تنحيدو لي زالترنانس نيجاتيف ما تيبقاوش يبانو تيبقاو يبانو عندي غير لالترنانس بوزيتيف. دونك بالنسبه لا فالور موين ديال هاد لا طونسيون هادي اللي كتكون ريدريسي اون سامبل الترنانس هي لا فالور ماكس مقسومه على بي. دونك دابا غادي نديرو ان تي بي، غادي نديرو واحد تي بي غادي نشوفو فيه هاد لو ريدريسمون سامبل الترنانس. غادي ندير تي بي بلوجيسيال ايزيس. دونك شنو غادي نحتاج اون ديود غادي نحتاج اون ديود
فوالا. دونك غادي نحتاج اون ديود، وغادي نحتاج واحد ترانسفو دو بي، دونك هو هذا. وغادي نحتاج واحد سورس دو طونسيون التيرناتيف. واحد سورس دو طونسيون التيرناتيف. دونك بيان سور غادي نحتاج اون ريزيستانس، نحتاج واحد الريزيستانس. دونك هادشي اللي غادي نحتاج. دونك غادي ندوزو على بركة الله، ناخدو السورس دو طونسيون هي الاولى، ناخدو لا سورس دو طونسيون ترانسفورماتور ديالنا، لا ديود و لا ريزيستانس ديالنا. تكون هي هادي. دونك اليمونتي ترانسفورماتور ديالي. la diode, la résistance. C'est bon. Donc on ناخذ l'oscilloscope باش نفيزواليزي السينيال ديالي. غادي نديرو هنا. بون نكونفيغوريو بالنسبه للترانسفورماتور. دونك ما عنديش دي سي زيرو. بالنسبه للامبليتود انا عندي لا طونسيون مونوفازي 220. دونك 220 راسين دو 2 سيتادير لا فالور ماكس تعطيني هي 311 311 فولت. بيان سور لا فريكونس عندي هي 50 هرتز. بون هاد الترانسفورماتور خصني نردو ان ترانسفورماتور اللي هو خصو يكون ابيسور، سيتادير خص تكون عندي لانديكتونس ديال لانديكتونس ديال السكوندير خصها تكون اصغر من لانديكتونس ديال البريمير. دونك باغ اكزومبل نعطيها واحد ميلي هنري باغ اكزومبل. دونك باش غادي نردها مزيان. دابا خصني نفيزواليزي هنايا، غادي نفيزواليزي السينيال ديال الالتيرناتيف، وغادي نعاود نفيزواليزي السينيال رودريسي. نفيزواليزي السينيال ديالنا. دونك لوسيلوسكوب ديالنا هو هذا. دونك بالنسبه لي انا خدام غير بالفوا ا والفوا بي. دونك الفوا سي ما عندي ما ندير بها، والفوا دي ما عندي ما ندير بها. دونك غادي نشوف السينيال هنا نصغر شويه. دونك كيف ما كتلاحظوا هنا، دونك هاهما تيبان كيف ما شفنا في الكور، تيبانو عندي غير لي زالتيرنونس بوزيتيف، لي زالتيرنونس نيجاتيف ما بقاوش. في لونطري فاش كانت عندي لا طونسيون التيرناتيف كانت هكا دايره. دونك سي اون طونسيون التيرناتيف سينوسويدال. دونك ابري الرودريسمون ولات عندي هكا دايره. دونك ولات عندي لي زالتيرنونس ولات بالزرق، لي زالتيرنونس نيجاتيف هما هنا ما بقاوش كيبانو. دونك انا غادي نحاول نحيد السينيال اللي بالصفر، يبقى عندي غير سينيال رودريسي في السورسي. دونك هذه هي لا فيزواليزاسيون ديال الرودريسور سامبل التيرنونس. ندوزو دابا نكملو لو كور ديالنا. غادي ندوزو للان رودريسور اللي هو monophasé double alternance. Bon, ce redresseur est réalisé à partir de 4 diodes montées en pont et la tension moyenne à la charge est donnée par l'équation. Donc la valeur moyenne هي جوج مضروبة في la valeur max مقسومة على P. Donc après redressement، donc هذا اللي عندي السينيال فيزواليزي دابا اللي عندي هو ديال لونطري. donc après redressement هاكي غادي يولي عندي سينيال داير. دونك هذه هي لا طونسيون او بورن
ديال لا شارج هي هذه. دونك غادي ندوزو نشوفوها تي بي. شنو غادي نحتاجو كوم دابيتود؟ غادي نحتاجو ترانسفو. نحتاجو ان ترانسفورماتور. غادي نحتاجو اون شارج ريزيستانس. نحتاجو دي ديود. دونك ناخدو واحد لو بون دو كريتز اللي هو هذا، وغادي نحتاجو واحد لا سورس دو طونسيون. في سينوسويدال. بون هادشي اللي غادي نحتاجو. الا بقات خاصنا شي حاجه اخرى نعاودو نجبدوها. دونك لا سورس دو طونسيون ديالنا هي هادي، ترانسفو ديالنا هو هذا، لو بون ديالنا هو هذا، اي لا شارج ديالنا غادي تكون هي هادي. الشارج ديالنا هي هادي. دونك ناليمونتيو الترانسفو ديالنا. دونك هنا كنفيزواليزيو السينيال. دونك كيف ما كنشوفو الفوا سي ما عندنا ما نديرو بها، الفوا دي ما عندنا ما نديرو بها. نحاولو نصغرو شي شويه لامبليتود ماشي. دونك كيف ما كتشوفو هنا حنا كنفيزواليزيو لو سينيال ديالنا رودريسي. نحاول نحيد لو سينيال اللي عندي رودريسي. دونك هو لو سينيال اللي عندي التيرناتيف اللي كاين. دونك من بعد ما كندخلو لو بون، بعد ما دخلتو لو بون دونك كيفاش ولا عندي سينيال هكا. دونك ولا عندي هو السينيال هذا بالزرق. دونك انا غادي نحيد لو سينيال اللي كان عندي دونك انا حيدت لو سينيال اللي كان عندي بالصفر اللي كان التيرناتيف. دابا ولا غير ان سينيال اللي هو رودريسي. دونك اون دوبل التيرنونس. هنايا كيف ما كتشوفوا غادي نرد هذا اللي كان رودريسي. دونك لي زالتيرنونس اللي كانوا عندي نيجاتيف ولاو بوزيتيف. قبيله فاش كنا كنديرو سامبل التيرنونس كان لي زالتيرنونس نيجاتيف كيسوبريميهم، ولكن دابا شنو كيدير؟ لي زالتيرنونس نيجاتيف تعاود يردهم هو كون دي زالتيرنونس بوزيتيف. دونك شفنا في هذا الفيديو الرودريسمون سامبل ايدوبال التيرنونس مونوفازي. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نحاولوا نشوفوا فيه الرودريسمون اللي هو تريفاسي.